Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ اليوم وياكم الي جيمنج بفيديو جديد ولعبة جديدة. طبعا قبل لا نبدا، اكيد تقولون انتم قلت لا حقطع. طبعا قلت، بس عفوا، قلت اذا صار عندي مجال اصور لكم، فصار عندي مجال لي، فجبت لكم اليوم لعبة حلوة بثلاث خيارات. البداية اللعبة يعني عادية بدون انترنت وموجود تدريب، تقدر تحط اي شي بكيفك بدون اي حدود، واونلاين موجود. طبعا اونلاين يعطيك هواي فلوس حتى تلعب. فقوانين اللعبة سهلة، هذول قدامك. انا طبعا واصل مستوى عالي، فخلنا نرجع شوي بالليفلات. كل ما تصعد level يخلوا لك اكثر فلوس. فخلنا نبدأ بال level خلنا نبدأ بال level 6. فمثلا عندي 550 هسه، واقدر احط الجنود بس 12 واحد، فخلنا نخليهم عدل. انا اقول هيك هذول كلهم، ونخلي لي قدام هذولا. واهم شي طبعا لا بعد ما يصير. فخلني نشوف هسه ونشوف هذول شلون يركضون. هجوم، اركض اخوي عامر، اركض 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 اخوي عامر، اركض اركض. مبينين احنا راح نفوز، راح نفوز. شوف شلون يضربون يا شباب، شوف شلون يضربون، اللي يقول سكرانين وجاي يلعبون. فهسه اكيد راح نفوز، لان هذول الحمر اقوى من الخضر. فأما المراحل الأولى سهلة. فزنا مو؟ okay فزنا. فهسه خلينا نروح المرحلة مثلا، okay خلينا نروح المرحلة مثلا مرحلة 30. راح احط giant فد اهل قد لي قدام، واخلي لي ورا هذول بنه، واخلي همين واخلي بعد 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 بعد. خلينا نشوف انه ساموراي ويها، ونخليه صاحبي اليوم بن بن بن. فخلصنا وخلنا نبدا. شوفوا، اوه عنده تنين. شوف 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 شوف، طار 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 طار. شوف وش صار، صارت معركة ملحمية. بس لو يموت هذا التنين، لان هذا التنين قوي طبعا. قتل التنين، قتل التنين يا اغبياء، قتل التنين العمالقة، قتل التنين. فمات مو مات، ويلي خسرنا، ليه خسرنا؟ خسرنا يا شباب. فخلنا نعيد، يا را خلنا نلعب مرحلة 20 أسهل لنا. فأنا أقول لكم شو نسوي، نحط shield اللي قدام، وراهم وينهم وينهم وينهم؟ لا مو هذول، هذول ايه شو اسمهم؟ Musketeer، musketeer. شلون بال Clash Royale نفسهم بالضبط. خلينا نشيل هذول من هنا ونحط هذول هنا. طبعا اذا تريدون استمر على هاي اللعبة حطونا، طبعا انتم تعرفون ايش تحطونه، like واشتراك. هذا اهم شي طبعا. لا هذول خلي يولون، خلينا نشيل هذول نحط بدالهم هذول. يلا ابدأ، خلينا نشوف. Holy shit، لا هاي ما اعتقد راح نفوز بها يا شباب. شو تقولون، نفوز بيها ولا؟ يلا طبعا مبينين ما راح نفوز فيها، فخلنا نرجع لل home، فاسوي لكم تشكيلة وارجع لكم. رجعت لكم يا شباب، سويت هاي استراتيجية وخلني نشوف اذا تنجح. اي بعد اجي يصور. فجو ونقول هاي مرحلة حلو، هاي من المرحلة اللي نريدها. اكو شباب صار غلط، نروح للمرحلة ايش قد كانت هي؟ هي 20 كانت. ما عليكم بهم، ما عليكم. هيك هذول اللي ورا، وبعد خلنا نتذكر بعد يا شباب. بابا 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 يمكن هذول من الممكن، ما ادري. المهم نخلي هذول 3 من هنا، 2 من هنا، ونخليهم مين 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 مين. خلي هذا من هنا، وهذا من هنا، وهذا من هنا، وهذا من هنا، وهذا من هنا. وجو ونقول نشوف المعركة الملحمية. طبعا هذا ال boss رجال مريض، يمكن مريض وجه، غير تصبر وما تدير وجهها وتستحين. اوه صبري، هسه ما جاي يطلع هذا وجهها. فيا شباب خلينا نكمل ونشوف، يمكن راح نفوز. من الممكن والله فزنا، والله راح نفوز. طبعا اذا تريدون نكمل على هاي اللعبة نتمنى منكم ال like، ولا تنسوا ترضخ المقطع like. العفو العفو، تأثرت بسبوكي. فنلعب هاي المرحلة، انا اقول نلعب مرحلة 25، هي هاي حلوة مبينة. فايش نسوي؟ انا اقول نحط هيك لي قدام 4 ونخلي لي ورا هذول كلهم و let's go. يلا ان شاء الله نفوز. دعمونا، لا تنسون تدعمونا، like like، المهم like. بس انا اذا تشوفون صوتي ناصي ترى لان انا اهلي نايمين هسه ظهر ونايمين اهلي، فما اقدر احكي. يلا قتلوهم قتلوهم قتلوهم. شوف هذا وين رايح؟ وين رايح؟ وين رايح؟ إيه ارجع. إيه يما يما يما، شوف الحشد اللي هنا. قتلوهم قتلوهم، راح يجونا راح يجونا، قتلوهم. خسرنا مو؟ تقول خسرنا، تقول من البداية تقول خسرنا. ما نعرف الحل وياهم، ما نعرفه. وين قلنا مرحلة 25؟ ايه ما نعرف الحل وياهم. وين وين؟ خلي هيك وقدام shield ذا وهذول اللي وما عليكم بعد، على ايه بعد. طبعا هذول يشوف انتحاريين، هجوم. فجر روحك فجر روحك فجر روحك، ايه ايه فجر روحك فجر روحك. بوم، انتحاريين. بس اكيد ناس راح تقول ايه يجسدون الاسلام، الاسلام انتحاريين وش، لا ما موجود هيك. ايه قتلوهم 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 قتلوهم، راح يوصلون. قتلوهم please please، ما نريد نتفشل قدام العالم. من الممكن والله، من الممكن نفوز يا شباب، من الممكن، لا مو من الممكن، متأكد راح نفوز. فطونا like على مود هذا الفوز يا زوزو. هذول ال boss من البداية، فهذا أقوى واحد بيهم. طبعا نشتريهم منه. شوف هذا غالب 12,000، وأعلى واحد بيهم ب20,000، وأنا عندي يلا 3000. إذا اعطيتونا like هسه واشتراك، الحلقة الجاية إذا سويت حلقة ثانية راح أخلي لكم رابط التحميل، وإذا تريدون هسه حملوها، اكتبوا هاي على المتجر، أمريكي عربي عادي يطلع. فهنا نوصل نهاية الحلقة، نتمنى منكم دعمنا ب like واشتراك، ومع السلامة. كان وياكم ال gamer.